لويس وولبرت يقول: كانت تلك أسوأ تجربة في حياتي، وربما أسوأ من مأساة وفاة زوجتي بمرض السرطان، لكنها الحقيقة التي لا يمكن إنكارها. لقد كنت في حالة لا تشبه أي حالة مررت بها من قبل، فليست تلك حالة من الهبوط والخمول، ولم أكن محبطا بالمعنى الشائع للكلمة، بل كنت مريضا بالفعل. كانت تحاصرني الأفكار السلبية، تسيطر علي فكرة الانتحار، فقدت قدرتي على التفكير السليم. بل وظهرت لدي أيضا أعراض بدنية: سخونة في جميع أنحاء جسدي، اختلاجات لا إرادية، والتي زادت من درجة القلق عندي. لويس وولبرت هو مؤلف كتاب الحزن الخبيث، ترشيح الاكتئاب. يوسف أنيميشن. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوسفول أنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. إن جميع الأمراض النفسية لا تختلف عن الأمراض العضوية، فكما أنك قد تعرضت يوما ما لمرض عضوي كالزكام أو التهاب في الحلق، فأنت قد تعرضت لمرض نفسي في مرحلة من مراحل حياتك، سواء علمت به أم لم تعلم. وإذا لم تتعرض لأي مرض نفسي، فتأكد تماما أنك لست مستثنيا من أن تصاب في يوم من الأيام بمرض نفسي. دراسات أجريت في الولايات المتحدة أثبتت أن شخص من كل 6 أشخاص معرض بالإصابة بمرض الاكتئاب الحاد، وشخص من كل 10 أشخاص يعاني من أعراض اكتئاب خفيف. وهذه الدراسة قد تكون لها أكثر من 10 سنوات، إذن الأرقام معرضة للزيادة بسبب الأوضاع الاقتصادية وكثرة الأوباء في هذا الزمان. سؤال قد يتبادر في ذهنك: طالما أن الإحصاءات لمرض الاكتئاب كبيرة، لماذا لا نرى ذلك في من حولنا؟ والسبب أن الاكتئاب يظهر على الشخص بشكل مرض جسدي، مثل الأمراض المزمنة أو التهاب الأعصاب، وتسمى هذه الحالة بالجسدنة. فهو اكتئاب خفي، وذلك لأحد السببين: إما أن الشخص المريض يخشى من نظرة الناس له، أو لأن الشخص يجهل أن سبب المرض الجسدي هو الاكتئاب الحاد. إذن ما هو الاكتئاب؟ الاكتئاب هو خلل في المزاج يجعل الإنسان حزين لفترة طويلة من الزمن، تمنعه من ممارسة حياته بشكل طبيعي. وفي هذه الحالة يتغير الحزن من انفعال طبيعي لحالة مرضية. وحتى نفرق بين الاكتئاب والحزن، هناك أمرين: أن الفترة الزمنية للاكتئاب طويلة، ليست مثل الحزن. والأمر الثاني أن الاكتئاب يعيقك عن ممارسة حياتك الطبيعية. وهذا هو السبب الذي جعل الكاتب يصف الاكتئاب بالحزن الخبيث، لأنه يشبه مرض السرطان الذي ينتشر في الجسم حتى يقضي على صاحبه. وكذلك الاكتئاب ينتشر الخوف والقلق والحزن على صاحبه حتى يسيطر على أفكار عقله. الجمعية الأمريكية للطب النفسي تصدر تحليل إحصائي للمرض النفسي DSM-IV، تقول أن الشخص المصاب بالاكتئاب الحاد لابد أن تكون عنده 5 أعراض على الأقل بشكل مستمر لمدة 2 أسبوع متواصلين. أولاً، الشعور بالحزن طوال الوقت. ثانياً، الإرهاق الشديد. ثالثاً، الاختلاف الملحوظ في شهيته للطعام، إما بزيادة الوزن أو نقص في الوزن. رابعاً، التغيرات في النوم، إما بالنوم لمدة طويلة أو الشعور بالأرق وعدم استطاعته للنوم. خامساً، فقد التركيز. سادساً، فقد الاستمتاع بأي شيء كان يستمتع به قبل المرض. وفي بعض الحالات قد يصل المريض بالتفكير بالانتحار.
عند شعورك بمثل هذه الأعراض لمدة أسبوعين، توجه سريعا إلى الدكتور المختص حتى يشخص حالتك، هل هي اكتئاب أم لا؟ وإذا كان اكتئاب فما درجة ذلك الاكتئاب؟ غالبا الاكتئاب الحاد يستمر 6 أشهر على الأقل، وإذا استمر الاكتئاب لمدة 2 يسمى اكتئاب مزمن. ولا بد أن تعرف أن 50% من مرضى الاكتئاب بعد شفائهم معرضون للإصابة مجددا بالاكتئاب. اختلفوا كثيرا فيما يخص أسباب الإصابة بالاكتئاب، والكثير من الناس يجد أن الابتعاد عن ربه وفقد الجانب الروحاني عند الإنسان هو السبب الرئيسي للاكتئاب، وبالتأكيد هو سبب مهم، لكن لن يكون الوحيد للإصابة بالاكتئاب، لأننا كما قلنا في بداية الحلقة أن الاكتئاب مرض كباقي الأمراض. فلا تستطيع أن تقول لمريض السكر مثلا اقترب من الله عز وجل، ولا تزور طبيب، ولا تأخذ أي علاج. النظريات النفسية المختلفة اتفقت على سببين رئيسيين للاكتئاب. أولا، فقد شخص عزيز، سواء بالموت أو الانفصال، أو حتى عندما تفقد ذاتك وثقتك في نفسك اتجاه جانب من جوانب الحياة. ثانيا، تجارب الطفولة. هناك دراسة أجريت على مجموعة من الأطفال، وجدوا أن الأطفال الذين أمهاتهم يتجاهلون متطلباتهم بعد فترة من الزمن لا يعبرون عما بداخلهم ويكتمون حاجاتهم، وبعد مدة من الزمن يصابوا بالاكتئاب. قد تحدث أحد أسباب الاكتئاب لشخصين، فتجد أحدهما يصاب بالاكتئاب والآخر لا يتأثر بما حدث له، وهناك سببان لهذا الأمر. السبب الأول طريقة التفكير. المكتئب تجده يفكر بشكل سلبي طوال الوقت، بالنسبة لذاته يرى أنه غير مستحق لأي شيء وكثير العيوب، وأنه ضعيف ولا يستطيع التقدم أو التطور، وينظر للعالم أنه مليء بالصعوبات، ولا يرى لنفسه أي مستقبل، لأنه يشعر أنه في حالة حرجة يصعب الخروج منها. وهي للأسف كذلك، فالمكتئب يحتاج إلى مساعدة كبيرة ووقت طويل حتى يتخلص من تلك الأفكار السلبية التي تسيطر على حياته. السبب الثاني جينات المريض، ومرض الاكتئاب يعتبر من الأمراض الوراثية، وتصل نسبة انتقال المرض بسبب الوراثة إلى 50%. وقاموا بعمل دراسة لانتقال الاكتئاب بالوراثة، فوجدوا أن الأطفال الذين يتبنوهم آباء وأمهات غير مصابين بالاكتئاب، ولكن أحد والديهم الحقيقيين مصاب بالاكتئاب، نسبة الاكتئاب أكبر من الأطفال الذين متبنين لآباء وأمهات مصابين بالاكتئاب، لكن آباؤهم وأمهاتهم الحقيقيون غير مصابين بالاكتئاب. وأخيرا بقي أن نعرف ما هو علاج الاكتئاب. وكما أن الاكتئاب له أسباب كثيرة ومتنوعة، فإن علاج الاكتئاب يحتاج إلى خطة علاجية طويلة في عدة جوانب. أولا، العلاج الروحاني، إن صلتك بالله عز وجل وارتباطك به وكثرة ذكره تعالى وسماع آيات كتابه والدعاء، كل ذلك سيكون له أثر كبير في تعافيك والتقليل من حدة التوتر التي يعيشها المكتئب. ثانيا، العلاج البيولوجي، وذلك يكون عن طريق مضادات الاكتئاب التي يصفها الطبيب لك عند زيارته، لكن لابد أن تعرف أن هذه الأدوية لا يبدأ مفعولها إلا بعد 2 شهر، فعليك بالصبر. ولا تسمع لمن يقول لك أن هذه الأدوية تسبب الإدمان، لكن الانسحاب منها يحتاج إلى مدة لا تقل عن 6 أشهر حتى لا يكون لها أثر عكسي على المريض مستقبلا. ثالثا، العلاج البدني، الرياضة لها أثر كبير على المكتئب في تغيير حالته المزاجية، وكلما كان المجهود البدني أكبر كلما كان أثره على المكتئب أفضل، لكن يحتاج هذا العلاج حتى تكون فائدته كبيرة الاستمرار يوميا ولو لساعة واحدة. رابعا، العلاج الاجتماعي، المكتئب دائما ما يبحث عن الانعزال والبقاء وحيدا، لأنه يعيش حياة أخرى لا يشعر بها من حوله. فإذا كانت الوحدة والابتعاد عن الناس سبب من أسباب حدوث الاكتئاب، إذن لابد على المكتئب ألا يبقى وحيدا طوال يومه. اجتمع بالعائلة، اجتمع بالأصدقاء، اذهب إلى التجمعات،
احرص أن تكون مع من تحبهم ويحبونك، وإياك مجالسة المتشائمين في تلك الفترة بالذات حتى لو كانوا قريبين منك. 5. السلوك المعرفي، وهي جلسات مع الأخصائي النفسي، والذي يحاول أن يقوم بمعرفة ما بداخلك من أفكار وتفكيكها ومناقشتها وتحويل التفكير السلبي إلى تفكير إيجابي. إن الاكتئاب مرض مزعج للمصاب به وكل من حوله كذلك، فالمكتئبون ضحايا لأنهم يعانون من مرض مخيف ومعيق أيضا. ولي تجربة خاصة مع هذا المرض تجعلني أؤكد ما قاله لويس وولبرت، أن تجربة الاكتئاب هي أصعب تجربة قد تمر عليك في حياتك. فإذا لا سمح الله وجدت في نفسك بعض الأعراض التي ذكرت في الحلقة فيما يخص الاكتئاب، فنصيحتي لك ألا تتردد ولا تتأخر من الذهاب إلى الطبيب المختص، وهو الطبيب النفسي. وأقول ذلك لأنني في أثناء مرضي بالاكتئاب تأخرت في الذهاب للعلاج بسبب بعض من حولي، والذين للأسف من بينهم معلمين ومثقفين كانوا يحذرونني من الذهاب إلى العيادة النفسية ومن أدويتها. أسأل الله عز وجل أن يبعدكم عن الهم والحزن والاكتئاب والقلق وكل مرض نفسي. وفي الختام نرجو أن تشاركوا الحلقة غيركم إن استفدتم منها، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. شكرا جزيلا للمتابعة، في أمان الله. Yo soil animation.